هنا بقى هنبدأ نختار البروجرام اللي هو السي ان سي ميل مع الديسك توب. هيفتح عشان نكتب البرنامج اللي احنا كتبناه على البورد دلوقتي. عشان تكتب البرنامج ادي امر، هتختار فايل من فوق، بعد كده اوبن نيو، بعد كده هتختار اول اوبشن اللي هو سكريبت بروتوتايب. سكريبت بروتوتايب هتفتح لك الويندو ديت اللي انت بتبدا تحدد فيها بقى اذا كنت هتشتغل ابسوليوت او انكريمنتال اللي هي جي 90 او 91، واللي هي انش او مليمتر اللي هي جي 20 او 21. وتحت هتلاقي الدايمنشنز بتاعت الورك بيس اللي هي الويدث واللينس والزد. عايز تغير في حاجه على حسب الورك بيس اتغيرت او حاجه، بتبدا تغير في الايه، في الاكس والواي والزد بتاعتها، او الهايت والويدث واللينس بتوعها، وفي الاخر بتدوس اوكي. دوست اوكي هيبدا يفتح لك الويندو اللي انت تكتب فيه البروجرام. تمام، كتبت البروجرام وعايز تجرب بقى تشوف البروجرام كده هل مظبوط ولا في حاجه غلط، تبدا تعمل سيميليشن. منين السيميليشن؟ ادي ميل ايميوليت، بس ده طبعا لازم يكون انت كنت كاتب البروجرام بالفعل. طب احنا هنا كاتبينه ومسيفينه، تبدا فايل اوبن، هتجيب البروجرام اللي هو اول اكسرسايز اللي احنا راسمينه على البورد، ادي البروجرام بتاعه. عايزين نجرب، يبقى ميل ايميوليت اوكي. هيبدا ايه، يعمل عمليه الكاتنج. طالما البروجرام عمل السيميوليشن كده يبقى البروجرام ما فيهوش حاجه غلط. لو في حاجه غلط بيروح عامل لك هايلايتنج كده على السطر اللي فيه ايرور، فتبدا تظبط الايرور دوت وتعيد السيميوليشن تاني. اول ما تخلص السيميوليشن وتخلص قطع خلاص، يبقى انت كده تقدر تعمل داونلودنج من الجهاز على المكنه على طول. تمام. بعمل منين داونلودنج؟ من السهم الاخضر اللي فوق دوت، ابدا اعمل داونلود. بس ده يستلزم ان المكنه تكون على المود بتاع الريموت سيريال. احنا قلنا في المكنه في الاول خالص فيها المين منيو، فيها مانيوال، بعد كده ريموت سيريال، بعد كده ريموت ايرثنت، بعد كده الاكسسوارز. تاني حاجه اللي هي الريموت سيريال، لو انت دوست عليها يقول لك ريدي فور داونلود. لازم المكنه تكون على المود ده، ريموت سيريال وريدي فور داونلود، عشان لما انت تيجي تعمل هنا داونلودنج يعمل هناك ايه، ترجع للمكنه وتدوس ران، هيقطع المكنه هيقطع الورك بيس على طول.